C'est grave والله والله c'est grave. الهبال تاعك راهو طول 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 تاع الصح. لازمك سبيطار، لازمك سبيطار، au moins يكالميوك شويه بالدواء باش تروح عليك الحاله هذه. الحاله هذه راهي طولت بالبزاف، راهي طولت بالبزاف. ربي يشفيك يا بني، ربي يشفيك. نطلب لك الشفاء، هذا ما نطلب لك. والله كارثة، قسما بالله كارثة، والله كارثة. التيك توك هذا راهو كارثة. هذه هي، ربي معنا. هذا ما كان، واش راح نقول، ربي معنا. نشوفو ونسكتو، هذه هي.